تعذبنا على البلاد هذه، ضحينا شبابنا كامل على البلاد هذه، ولا مزية عندنا درنا لله في سبيله البلاد. واليوم هذا كفاح اخر باش نخرجوا هاد العملاء هذو، وانا متاكد وعن قناعه نحاربهم اخر نهايه، ما نتخلاش عن الواجب الوطني ولا نخلي البلاد هذه يلعبوا بها المفسدين هذو. خادرين شغلنا والحمد لله سيرنا هذه الازمه هذه. انا نتكلم على الشعب الجزائري، الشعب استقل باش يعيش، يعني قريب يخليوها باه يجوعوا الشعب، خاطر من يحب يجوع الشعب الجزائري ويخلي les banques، وش معناتها؟ يعني هذا استعمار ثاني. لازم يحط الانسان في ذهنه وفي فكره، في قلبه، في وجدانه، في دمه، في عرقه. المهمة اللي راك متكلفين بها مهمة نبيلة مقدسة. ولا تكلمت مع الإخوان الكل، قلنا لهم الجيش الوطني الشعبي c'est جيش تحرير، الشعب هو الجيش والجيش هو الشعب، لا رجعة فيها. احنا المهمة نتاع الجيش الوطني الشعبي والقوات المسلحة بصفة عامة، قال احنا ندافع عن البلاد وشغلنا الشاغل هو البلاد.